شوفي يخرب بيتك، خليك معي لا تتحرك ابدا. ها معلمي، مصيبة وقعت على راسنا يا معلمي. تفضل معلم. تقيتوني من اول وجديد. شلون صار الحادث؟ كنا جايين من مزرعة حازم، طلع بوشنا تراكتور فات فينا. اهلا وسهلا سيدنا، شرفتوا. نور المستشفى سيدنا. بحب اعرفك، ابي يا سيادة المدير. وهل يخفى القمر؟ بعد هيك بسرعة، بعد هيك. عمل كوكا. معلش انا بعتذر عنه. مين هيدا؟ ابي. ابوكي؟ ايه ها، شو بتفرقي عني يعني؟ انت بنته للاوكي وانا بنته لاسعد سعيد من غير اوكي. على هالزمن. تفضلوا تفضلوا شباب، لهون لهون سيدنا، شوف. تفضلي تفضلي. شو بتحبوا تشربوا سيدنا؟ شو وضع ابني هلا؟ كله تمام، ما في خطر عليه. شلون ما في خطر عليه؟ بده عمل جراحي مباشرة. بسرعة جهز غرفة العمليات بسرعة. حاضر معلم. هلا وقت معلم. حاضر حاضر. الو، ايوه انا. ماشي الحال ماشي الحال، لسه ان شاء الله خير. ماشي ماشي لنشوف. انسة مي، فيك تروح تطمني على اختك وابنها.